السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشرح لكم من أهم لي موديول اللي كاينين في البيولوجي، البيولوجي سيلولار. أول حاجة غادي نبدا شنو هي لا سيلول. لا سيلول بالعربية هي الخلية. لا سيلول الوغ شنو هو التعريف ديال لا سيلول؟ لا سيلول هي لونيتي دو باز. لونيتي دو باز يعني الوحده الاساسيه كاينه في لوكور ديالنا، هي اصغر وحده كاينه في لوكور ديالنا ابار لي موليكول اللي هما اصغر من لا سيلول بيان سور. الوغ لا سيلول هي l'unité de base structurale et fonctionnelle. Qu'est-ce que ça veut dire structural؟ كتعني structural يعني كتشكل لنا الهيكل ديالنا، يعني مجموعه من الخليه كتزيد خليه على خليه على خليه عفوا كدير لنا الهيكل ديالنا ولا ستركتور ديالنا. فونكسيونيل يعني الوظيفه، هي اللي كدير لنا الوظيفه، كيفاش حنا كنقدروا نتنفسوا، كيفاش كيوصل لنا الانرجي كتوصل لنا المسكول باش دير الكونتراكسيون ديالها. ابري غادي تعرفوا على الانواع ديال لي سيلول. عندنا جوج الانواع ديال لي سيلول. عندنا الوغ l'unité de base structurelle et fonctionnelle. جوج الانواع ديال لي سيلول. عندنا لي سيلول بروكاريوت و لي سيلول اوكاريوت. دابا غادي نشرح كل وحده بوحدها. اول حاجه نشوفوا من السميه. برو كتعني بريميتيف، اوكاريوت كتعني نوايو. الوغ سا فو دير نوايو بريميتيف. كيفاش كتكون عندنا هاد نوايو بريميتيف؟ كيكون عندنا لا ممبران بلازميك، كيكون عندنا الماتيريال جينيتيك، ولكن هاد لو ماتيريال جينيتيك كيكون نون بروتيجي بار لونفلوب نوكليير، يعني داك لونفلوب ولا النوايو ما كتبروتيجيش لينا لو ماتيريال جينيتيك اللي هو لا دي ان. الوغ ما عندهاش لونفلوب نوكليير ولا الممبران نوكليير. الوغ هاد الماتيريال جينيتيك كيكون ديجا ديسبيرسي في السيتوبلازم، بحال لي بكتيري، بحال لي سيلول ديال لي بكتيري. من بعد غنتعرفوا على اوكاريوت. اوكاريوت كيكون عندنا ممبران بلازميك، نوايو اي الماتيريال جينيتيك. بالنسبه للاوكاريوت كيكون عندنا لو ماتيريال جينيتيك اللي هو لا دي ان ولا لا اي ان كيكون بروتيجي بار لونفلوب ديال النوايو. بحالاش اكزومبل لي سيلول انيمال اي لي سيلول فيجيتال. دابا غنتعرفوا على شنو هو الفرق ما بين لي سيلول انيمال و لي سيلول فيجيتال. الوغ قلنا بلا لي سيلول اوكاريوت، لي سيلول اوكاريوت خدينا جوج ديال لي زيكزومبل. سيلول انيمال اي سيلول فيجيتال. سيلول انيمال و سيلول فيجيتال عندهم لي ميم كومبوزيسيون الا ثلاثه الحوايج اللي هما السيلول انيمال كتكون دايره بحال هكا روند، نويو نورمال ايوا الماتيريال لا دي ان. اما السيلول فيجيتال كتكون بريسك كوبيك و كيكون عندها واحد الباروا كنقولوا ليها باروا سكوليتيك ولا الباروا سيلولوزيك، ولكن من الاحسن في العالم الاول كنقولوا غير باروا سكوليتيك. الوغ عندنا باروا سكوليتيك عندنا نويو بحالها بحال سيلول انيمال، ماتيريال جينيتيك ا دي ان و اي ار ان، كتكون زايده بالباروا سكوليتيك لي بلاست كيكونوا لي بلاست اي
واحد الفاكيول كبيره اللي كتشد لينا لا بلوبار ديال الفوليوم ديال لي سيلول ولا لا سيلول فيجيتال. الوغ ابري واحد السؤال ديما كيتطرح اللي هو واش لي فيروس سو سون دي سيلول. اول حاجه غنعرفو لي فيروس عفوا لي فيروس واش دي سيلول او نو. الوغ اول حاجه غنعرفو لي كومبوزيسيون ديال لي فيروس ومن بعد غنعرفو واش سو سون دي سيلول او نو. اول حاجه الماتيريال جينيتيك ديالهم عندنا الدي ان و غير عادي بحال لي سيلول اخرين، ولكن لي فيروس ما عندهمش الريبوزوم، ما عندهمش الايالوبلازم، وما عندهمش لا ممبران بلازميك. من بعد غنتعرفوا على كل حاجه لي كومبوزيسيون ديالها، بحال دابا الريبوزوم غنتعرفوا على شنو هو ولي كومبوزيسيون ديالو والفونكسيون ديالو. الوغ سون ممبران بلازميك ني ايالوبلازم ni ريبوزوم. وهادشي متعاكس مع لي سيلول. ابري لا ريبرودكسيون ديالها كيفاش الفيروس كيدير لا ريبرودكسيون ديالو. لي فيروس كيديروا لا ريبرودكسيون ديالو على حساب دي سيلول اللي كنقولوا لهم دي سيلول اوت. الوغ ريبرودكسيون à l'intérieur des cellules. وهاد لي سيلول كنسميوهم اوت، وهادشي عاوتاني متخالف مع لي سيلول. الوغ لي فيروس نو سون با دي سيلول ولكن نقدروا نقولوا لهم اكاريوت.